السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وقبل ما نبدو تاني ما تنسوناش بال j'aime وبال partage وبالاشتراك. ان شاء الله قناة تعجبكم وتكبر العائلة تاعنا ان شاء الله باذن الله. هنا راني في الطوابل تاع ملي جديدة البنات، واحد الدراويش نقول لكم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، وننصح حتى العرايسات يدوا منهم وما يخافوش ما شاء الله، صراحة top عجبوني. وايضا كاين واحد التفريشات راهم حاطينهم، bon الدراوات كاينين تاع 170، كاين تاع 150، كاين تاع 170، 150. ايضا عنده دراوات تاع بلاصة واحدة، كاين بلاصة واحدة 100,000. هنا البنات بالنسبة للتفريشه كاين التفريشات تاع الستادر، 3 تفريشات و6 مخايض. هاد الطابله راه حاطهم 170، هاد الطابله راه حاطتهم 170. راني مصورت لكم تاني طوابل واحد اخرين، وني داير لكم تاني les rideaux البنات. تاني عنده خو غير قدامه عنده طابله فيها واحد les rideaux واحد التفريشه تاني روعه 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 يعجبوكم. هادو بعد اللي راني نوريهم لكم البنات، هادو التفريشات تاع ستادر تاني روعه ما شاء الله. يلا نبدو الفيديو تاعنا وان شاء الله تفهموني برك باش نعت لكم الطريق وين. شباب هذا الثاني اخي هيا قول لي بلاصة وين باش نعت غاية. marché تاع الحوت واه الباب. نعم رحم محروقة هاي. ايه رحم محروقة الله يحفظك. باين عند تاع محروقة en face البالة. شنو en face البالة؟ ما نقدش نصور الناس ملهي. صح البنات شوفوا منا كاينه الباله، ها ولا جاي في ال coin. هذا قنت تاع ال collège البنات، شوفوا منا ومنا الباب تاع ال marché تاع الحوت. راني مصورت لكم غير من الفوق باش الناس ما تبانش. عجبوني صوار هواله قدامها مال باش تعرف هذه الرحلة القديمة. شوفوا الطريق تاع ال marché تاع الحوت وين يحطوا الطوابل اللي يبيعوا صبابيط والنعايل، هادو هما هو غير تما في ال coin. اخي ما كاين واحد يبيع النواظر باش تعرفوا، هذا دائما قدامك هكا باش نعرف. اما السوايع هيك صورني معاك، صورني كاع. هما النواظر البنات، تعرف داير النواظر. النواظر الواسم تاع كاين 70، كاين 75، كاين 80، نواظر ساعة ثاني. شو قلت لي اخي؟ طريق الترام تدخلي كاتشيما الاول لا تزاوج. طريق الترام c'est vrai تاع بوفار ماسكارا ياك اخي. الدورة الاولى لا، الدورة الزوجة. عطيني كعكعات بزاف، عطيني تاع الترام تدخلي. واه كاتشيما الاولى لا، كاتشيما تاع مصر. هذا اولا قدام البنات هذا يبيع الكاطو ثاني باش تعرفوا. voilà صح. قول لي هذه دراوه، هذه تاع deux places ولا تاع بلاصة؟ بلاصة وحده شحال؟ 170. 170. وهذه ثاني 170. 170. وتاع deux places شحال؟ 170. تاع بلاصة 170، deux places. لا تفريشه هذه. ها قول لي تفريشه اخي. ومالك ركز معايا. تفريشه هذه تاع 3 سداريات. 3 سداريات شحال تجيني؟ 170. وتاع هادو ثاني 170 فيها 6 pièces. هذه 170، هذه deux places وزيد 170. 170 deux places 170. صوري لي les couleurs اخويا ركز معانا، دوخته مسكين. قلت هذا شوفوا البنات la couleur شابه هذه خاينه راح. هما البنات كاينش عامل هو تاع بلاصة وحده شحال؟ 120. دراو دراوس ومخاط جوج مخايط 120. الله يحفظك. وهادو شحال فيهم مخايط؟ 4. هادو تاع deux places 4 170 ثاني. وهذا 170. 120 تاع بلاصة. Deux places 170، كاين تاع 200 تاع جمال. شوف تاع deux، نعم، شحال قلتي تاع 200,000 تاع deux places؟ واه، ثاني تاع deux places، صوره في ال métrage كبير على تاع 200. Métrage كبيره، صح. الكتان هو هو زعما ماشي Finition بدل. Finition بدله. 200 mille، ça veut dire كاين تاع 170، كاين تاع 200 mille. هاكا خويا، صحيت. شوفوا البنات من شوفوا البنات راه عنده بزاف ما شاء الله. وتاع الصغار الله يخليك هادو؟ ثاني 120. 120. فيها مخده. هادو قال لي ما تاع الاخر تاع سدادر. واه، قال لي، قلت لي 170 الله يخليك تاع سدادر ثلاثة في المطرح. شحال المطرح؟ نعم، 20 25. قلت لي ندي واحد عجبوني البنات. ها ولا تاع التفريشه تاع ثلاثة تاع سدادر، هم كاين les couleurs شابين ما شاء الله. قالت لي ندي واحد اما ندي واحد. واه، شوفوا البنات، شوف والله لا ما شاء الله، مش عارفه الله بان هذا شباب. انا صراحة تعجبني هذا. هذا تلاقيته 240 في واحد la page هنايا. هذا الثاني شباب، هذا الثاني اخي. بربط الصالون كيما هاك. واه والله. بعد ما تقص لي ما تقيسي مني نشوف. لا، ما يشوفوا بالخف كذا عجبك هذا. كاين الله يحفظك. صح ماما عندك. ثاني شباب هذا، ثاني شباب هذا. هذا شباب. هذا سيليما. 170 فيها 6. عندك عليه غير ديما شباب هذا. وهنا البنات غادي نديكم عاود طابله تاع les rideaux تاع تفريشه شابه ما شاء الله. هذا خوه، غادي نوريكم غير الطوابل اللي قدامهم باش تعرفوا، parce que هادو طوابل اللي قدام ال marché تاع الحوت. هذه هي البنات، يلا تفضلوا معايا. هذا ثاني شوفوا البنات عنده تفريشه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Voilà. هذه واجدة هذه ولا اللي منها هذاك شحال الله يخليك؟ هذا 180. 180 تفريشه واحده. تفريشه جوج مخايط. تفريشه واحدة زوج مخايط. وهذا الكونه؟ هذاك 150 وكاين تاع 120. وهذا الله يخليك؟ 150. 150 ما شاء الله. وهادو اللي منا مسطرين كاع؟ هذوك كاع 120. 120 تفريشه. تفريشه جوج مخايط. تفريشه جوج مخايط. تفريشه جوج. مخايط. راه يقول لي prix تاع تفريشه واحدة البنات. شوفوا ما شاء الله. عندنا تاع 200، عندنا تاع 150. 150. كاين 200. عندنا هادو 220. ها تشوفوا البنات، روح منا اخي باش ما تبانش الله يخليك، اسمح لك. هادو تاع 200 قلت لك. كاين 200، كاين 220 البنات. كاين هادو 200. هادو 200. شوفوا البنات ما شاء الله. هما انا ثاني حاطهم هنايا. شوفوا غادي نوريكم هنايا les rideaux ثاني راهم عنده. هادو les cache-rideaux، هما هادو cache-rideaux تاع Cache-rideaux هادو. ما شاء الله. Les rideaux شحال عندك هكا؟ هادو 220. 220. وهادوك اللي راهم معلقين من هي؟ هادوك كاين من 180 حتى 300، كاين على متر على حسب طعمها. ثلاثة على ثلاثة. شوف هادو جو تاع الفراش ولا ثاني؟ لا، هادو كوزينه. تاع كوزينة؟ إيه، مانيش كاين تاع الباب. اسمح لي. كاين تاع هادو ثاني تاع كوزينة البنات، شوفوهم. هما لا. هادو ديال 60000. هادو 60 mille. 60. شوفوا غير مي راه قالبهم. هاي la couleur تاعهم باش تبان لكم غاية. هادو 80000. شوفوا البنات marron شابين. هادو 80، هادو شابين هادو. انا كنت شاريه واحد منهم. هادو روعه. هادو même ما تبانوش البنات. هذا ثاني. هذا فيه 70 قلت لي اخي. 70 هذا. شكرا. الله شوفوا ما شاء الله. ريدويات واه شابين. شوفوا البنات ثاني عندها هادو. اكسسوار. هادو les cache-rideaux اخي؟ هادو les rideaux. Les rideaux. يديروا 150. 150. كاين les cache rideaux هما les cache rideaux deux panneaux يديروا 200,000. وهذا الله يخليك rideau شحال؟ 350. هذا 350 به بال cache rideau تاعه. شوفوا البنات les rideaux ما شاء الله. قطيفة تاع الترك، هذا ليزر تاع الترك فيه 3 متر على 3 متر ودير 300,000. 300. على حسب التعمار. ما شاء الله. 300,000. كل واحد ما احلى من الثاني ما شاء الله. كاين هذا منا 260. 260. هذا السومه اللي كتقولها لي بها بال cache rideau؟ لا، هذو وحدهم. هادو وحدهم، غير هذا اللي قلت كاين لي. هذا اللي بال rideau cache rideau ها هو. صح، هادو قلت لي 300. 350. 350. وعلى الصفحة تاعهم عندهم صفحة قال لي rideau علاء الدين. يلا حبيباتي بالتوفيق، غادي نروحوا عاود طوابل واحد اخرين. وهنا البنات اقعد نصور لكم parce que ça y est بداو يلموا. هادو هما الطوابل اللي قلت لكم عليهم en face الباب تاع ال marché تاع الحوت اللي يبيعوا les sandales، يبيعوا النعايل. هذا هو الباب تاع ال marché البنات تاع الحوت. هذه هي البنات. هنا راني نصور لكم مدي جديدة كتبلع البنات، ça y est بداو يردوا صوالحهم طوابل قلال. هنا أنا في القنت هذا الجامع تاع مدي جديدة، كي مداني نقول لكم الطريق تاع الجامع. هنا كاينه طابله هذه تاني صورت لكم عندها هذه زمان. هذا قلت لي 160؟ اليوم 160، وكاين تاع 150 قال لك البنات. هذا شحال الله يخليك؟ 160. ما عندكش تفريشه تاع سدادر؟ لا عندك، دوك تجيب معاك حاطهم دروك. شحال تجيبهم؟ راك عارف السومه ولا؟ واه 150. قاعدة وش مخايط 200. صليتي. شوفوا 3 تفريشات مع 6 مخايط غادي يجيبهم 150 البنات. هذا قدام الجامع كي تجوا داخلين طريق تاع الجامع. هما لا هذا قلت لي 150 deux places. هذا نعم هذا 150 deux places اخي، وتاع بلاصة وحده 100,000 تاع بلاصة وحده. يا درا البنات شوفوا ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا يا درا يبلعوا في مدي جديدة، يا درا راهم يرفدوا في صوالحهم وانا دروك عاد راني جيت ما قدنيش الوقت. شوفوا les modèles عنده ما شاء الله. هادو مخايد وحدهم اخي، زوج 25 مخايد. هذه هي البنات. شوفوا مول الملايه اللي قلت لكم عليها، ولا مول الملايه اللي صورت عنده غير هنايا صاير قدامه، ومنا تفوتوا تاع الطريق تاع اللي يبيعوا فيها civilisé قش. هذه منا صاير البنات. ان شاء الله باك تكونوا فهمتوني. يلا حبيباتي كاع هادو شابي ما شاء الله خويا، كاع 150 اخي تاع deux places، وتاع بلاصة وحده عندك. شحال سومتهم؟ 100 100 تاع بلاصة وحده. شوفوا البنات الله يحفظك اخي، شكرا يعطيك الصحة يسلمك. صحيت اسمح لي تفضل. راهم يرفدوا واه. شوفوا البنات هذا شباب دوري مدي جديدة. واه عندك الصح ميمه صحيتي. هما البنات هذا ثاني راه حاطهم تفريشه، 3 تفريشه 3 مخايط ب 150. هما البنات غير راه يرفد وانا راني نصور الله غالب سامحوني. bon اللي قالت لي على الطريق تاع الجامع. هما البنات طوابل اسمح لي. ها شوفوا منا ها ولا الجامع، نتوما غادي تفوتوا منا هذا الطريق صاي. ها ولا منا. شوفوا البنات باش نوريكم. واللي ما عرفتش كاع هاي la rond-point تاع Place Roux، rond-point تاع جديدة. شوفوا هنايا الدخلة تاع الجامع، هذه هي الدخلة. ان شاء الله تكونوا برك فهمتوني. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو حبيباتي، احبكم في الله. خليت لكم لهنا والراحة. سلام.